يبقى زي ما قلنا مع بعض احنا في خانة ايه هنا اهو. يبقى قلنا التمانية دي في خانة عشرات الألوف. يبقى قلنا التمانية دي في خانة ايه؟ آحاد عشرات مئات. يبقى في خانة عشرات الألوف. طيب خلينا بقى نشوف ازاي نرتب أصغر رقم لأكبر رقم مع بعض. مركزين معايا يا دكاترة ولا ايه؟ اوعى تناموا. طيب هنا هنشوف بقى عشان نكون أكبر عدد ترتيب الأرقام. عشان الرقم ده عاوزين نكون أصغر رقم منه وأكبر رقم منه. طب بص معايا، أنت دلوقتي عشان تكون أصغر رقم بتمشي من الشمال لليمين. يعني هنا معاك مثلا أصغر رقم هنا إيه؟ الواحد. طيب يبقى نحط الواحد. تمام. جينا هنا أصغر رقم تاني رقم الاتنين. طب نحط الاتنين. طيب جينا هنا بعد ما حطينا الاتنين أصغر رقم بعد الاتنين مفيش أربعة. طيب يبقى نحط الأربعة. طيب حطينا الأربعة. طيب بعد الأربعة خمس. طب حطينا الخمس. يبقى عشان نكون هنا أصغر رقم. طيب هنا خمسة. بعد كده نجيب ايه؟ الستة. طيب جبنا الستة. بعد الستة في اهو السبعة. بعد كده جبنا السبعة. بعد كده جبنا ايه؟ التمانية. طيب جبنا التمانية دلوقتي. تمام. يبقى احنا كده رتبنا الارقام بحيث نطلع اصغر قيمة للرقم. اصغر قيمة للرقم. يبقى احنا هنا بنبدأ من الشمال لليمين نحط الأرقام الصغيرة الأعداد الصغيرة ورا بعض. يبقى واحد، بعد كده اتنين، بعد كده أربعة، بعد كده خمسة، بعد كده ستة، بعد كده سبعة، بعد كده أصغر قيمة. تعالى بقى نفصل بينهم. يعني هنا نحاول عشان نطلع قيمة الرقم. هنا اهو بص كده. يبقى اهو كده عملنا فاصلة بعد كل واحد اتنين تلاتة. بعد تلات أرقام نعمل فاصلة. بعد تلات أرقام نعمل فاصلة. يبقى هنا الرقم ده كام؟ مليون. واحد مليون 245,678. فهمت بقى ازاي نطلع اكبر رقم واصغر رقم؟ يبقى احنا هنا طلعنا كام؟ اصغر رقم. اصغر رقم ممكن نطلعه. طب تعالى بقى نخش هنا عاوزين نطلع اكبر رقم من الرقم ده. طيب تعالى يبقى هنخش من الشمال ايه؟ اليمين. من الشمال لليمين هنكتب ايه؟ هنعكس بقى. هنكتب هنا، هنكتب الارقام برضو. هنكتب هنا كام؟ التمانية عشان اكبر رقم. طيب بعد كده ناخد السبعة. يبقى هنا ناخد الترتيب السبعة. وبعد كده هناخد الستة. وبعد ما ناخد الستة كام؟ خمسة. يبقى هنعكس عشان نجيب أكبر قيمة للرقم. يجي هنا أربعة. وبعد الأربعة كام؟ الاتنين. وبعد الاتنين واحد. طيب يبقى احنا كده عرفنا ازاي نجيب أكبر قيمة لرقم وأصغر قيمة. يبقى نخش بقى هنا كام؟ تمانية سبعة ستة خمسة أربعة اتنين واحد. نفصل بقى ادي واحد اتنين تلاتة. فعملنا فاصلة عشان نعرف نقرأ الرقم صح. طيب واحد اتنين تلاتة اهو. يبقى أكبر قيمة للرقم طلعناها كام؟ 8,765,421. فهمتوا بقى ازاي نطلع أصغر قيمة للرقم وأكبر قيمة للرقم؟ يبقى هنا أصغر قيمة للأرقام دي وأكبر قيمة هنا الأرقام دي. طيب تعالى بقى نبص مع بعض عشان نعرف ندي مثال صح. طيب هنا بقى هنا بيقول لك كام؟ 5 مليون. يبقى احنا هنكتب هنا 5 مليون. هنا هنكتب كام؟ 5 مليون. تمام. طيب وهنا مديك كام؟ 604,000. طيب 604,000 يبقى هنكتب كام هنا؟ 604,000. طيب وكام؟ و312. يبقى هنكتب هنا كام؟ 312. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نكتب القيمة والرقم صح. طيب القيمة المكانية للرقم ده كام؟ او الرقم اللي هو مديلك ده دلوقتي كام؟ تعال نعرف. هنا خانة الوحدات، خانة ايه؟ الالوف، خانة دكاترة ركزوا معايا، خانة الملايين. طب والخانة التالتة الرابعة دي كام؟ يبقى خانة المليارات. طيب هو عاوز القيمة المكانية للرقم ده. يبقى القيمة المكانية ده في كام بقى؟
طيب القيمة المكانية كام؟ اهو بيقول لك عاوز القيمة المكانية لرقم كام؟ 6. يبقى القيمة المكانية لرقم 6 كام؟ عشان هو في المليارات يبقى ايه؟ يبقى أحد المليارات. يبقى احنا كده عرفنا ان خانته أحد المليارات. طيب وهنا قيمته تساوي كام رقم 6؟ تيجي نعد مع بعض. طيب اهو 1 2 3 بعد رقم 6 نعد الأرقام. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 أرقام. يبقى نحط 9 أرقام دول بكام؟ يبقى احنا كده هنا عرفنا ان قيمة الرقم هتساوي كام؟ 6 مليارات. يبقى هنحط هنا كده من أول كده 6 وقدامها كام؟ هنعمل فاصلة عشان دي 6 مليارات. هنا 0 2 3 بعد كده نعمل فاصل 0 2 3 فاصل 0 2 3. يبقى قيمة الرقم 6 مليارات وقيمة المكانية ليه أحد المليارات. يبقى هنا بقى عرفنا ازاي نميز بين القيمة المكانية وقيمة الرقم. ما تنسوش بقى تتابعوا الأسئلة اللي نزلها لكم عشان في جوائز. اللي هيحل معايا أول بأول في جوائز ببعتها له. تمام؟ يلا نشوف بقى هنا أصغر عدد يمكن تكوينه باستخدام الأرقام دي. لسه مديلكم المثال، اوعى تكونوا نسيتوها دكاترة. ركزوا معايا بقى. هنا عاوز أصغر عدد. قالك أصغر عدد. ركز مع الجملة كويس. أصغر عدد يمكن تكوينه باستخدام الأرقام. يبقى احنا هناخد ايه؟ أصغر عدد من الشمال لليمين. طالما قالك أصغر عدد نبدأ من أصغر عدد. طيب أصغر عدد هنا معايا كام؟ أنهي واحد؟ أنا لسه مديكم المثال. يبقى أصغر عدد معايا إيه؟ 0. يبقى هو أساسا إيه؟ عدد بس إيه؟ يعتبر 0 أهو 0. يبقى هنا عدد يعتبر إيه؟ 0. طيب أصغر عدد بعد الصفر كام؟ 2. يبقى هنا نحط 2. أصغر عدد بعد 2 3. طيب حطينا الصفر 2 3 بعد 3 كام؟ 4. طيب حطينا 4 بعد 4 كام؟ اهو بعد 4 5. تمام. نخش بعد 5 كام؟ اهو فين اصغر عدد بعد 5؟ مفيش غير 7. يجي نحط 7. طيب بعد 7 اصغر عدد كام؟ 9. يجي نحط 9. طيب يبقى احنا كده اصغر عدد متكون معانا كام؟ يبقى هنا 2 3 4. يعني كل 3 ارقام هنبدأ كده نعمل فاصلة بينهم اهو كده بس. هو يعتبر الصفر ده اساسا ايه؟ لا يقرأ. يبقى احنا كده هنقرأ رقم كام؟ 234,579. يبقى احنا كده اصغر رقم او اصغر قيمة يعتبر الرقم ده عدد اهو 234,579. ركزتوا معايا يا دكاترة؟ فهمتوا الرقم ده طلعنا ازاي؟ طب انا دلوقتي هحط لكم سؤال من عندي. السؤال ده عاوزين نطلع اكبر عدد يمكن نطلعه باستخدام الارقام دي. هتعرفوا تطلعوها يا دكاترة؟ ايوه اكيد انتوا كده فهمتوني. طيب تعال نطلعه بقى. يجي هنا ايه؟ هناخد اول حاجة ايه؟ نعكس بقى. 9 هنحط اول رقم 9 وبعد كده 7 وبعد 7 كام؟ 5 اهي 5 فوق اهي. بعد 5 هنعمل ايه؟ نحط 4. بعد 4 3 وبعد 3 2 وبعد 2 كام؟ 0. نعمل بقى اهو كل 3 رقم نعمل فاصلة وهنا كل 3 رقم نعمل فاصلة. يبقى احنا كده معانا كام؟ معانا 9,453,320. يبقى ده أكبر رقم. يبقى احنا كده طلعنا أكبر رقم. أكبر رقم لينا هنا أكبر عدد. هنا طلعنا كام؟ أصغر عدد. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نطلع اصغر عدد من الارقام دي واكبر عدد من الارقام دي. لو نطلع اصغر عدد ناخد من الشمال لليمين نبدأ من اصغر رقم. لو هنا
من أكبر عدد ناخد من الشمال لليمين أكبر رقم وننزل. يبقى ايه، ننزل كده كل شوية نصغر برقم. فهمتوا كده ازاي نطلع أكبر رقم وأصغر رقم؟ يبقى هنا تنازلي وهنا ايه، تصاعدي. فهمت ازاي؟ يعني هنا تصاعدي وهنا تنازلي. فهمتوا كده ازاي نطلع أكبر رقم وأصغر رقم؟ تعالوا بقى ايه، نروح للدرس التاني في الحلقة الجاية. كملوا معايا بقى، وما تنسوش طبعا ايه تدعموني، وطبعا ما تنسوش تحلوا الأسئلة عشان هبعت لكم جوائز كتير قوي. يلا يلا يا دكاترة، شدوا حيلكم معايا، ما تناموش كده.